دلوقتي نشوف قطعة كده ونشرح القطعة كده فيها ايه ونخبط مع بعض. يلا بقى يلا بقى. يلا تعالى ورايا. تيكت النفر 60 جنيه، لو معاك عربية هتدفع 30 جنيه. خليك ورايا بقى، حط التيكت ده ايه؟ الكتروني. ها؟ الكتروني بقى، مش حاجة بقى تذكرة بقى او كلام كده، حاجة ايه؟ حاجة حديثة بقى شوية. ادي اول حاجه تقيس الكعب اهو، الكعبه وكنا احنا الكعبه اهو. زمان كنا احنا ايه؟ نكس الكعبه زمان. نفتحوا بقى ايه؟ عمليات الصيد. اصطادوا بقى الواد الصيد. دي نقدر نتذكر بقى منهم الفراعنه بقى يعملوا الشباك ازاي، الحاجات دي من زمان. الحاجات دي من زمان يعني. بص ديت الحاجات دي، فرع الشجر ده، الحاجات دي عايشه من زمان معانا، من زمان دي، ولا هي نموذج من زمان تبقى يا الحكم السادس. ده بقى اللي هو ايه، احتل العالم كله بقى. ده اللي رفع راية مصر.